السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل وحدة مربعة سهلة وبسيطة جدا لعمل مفرش للسفرة أو ترابيزة صغيرة. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. فضلا ليس أمرا، ما تنسوش إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، وإن شاء الله هنشرح مع بعض طريقة التشبيك. بسم الله الرحمن الرحيم. زي ما احنا شايفين وحدتنا المربعة وحدة بسيطة جدا، سهلة وبسيطة جدا، بتتكون من 3 سطور فقط لا غير. هنتعلم كمان طريقة تشبيك وحدتنا. هستخدم خيط متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. في البداية بسم الله الرحمن الرحيم ببتدي أكون 8 سلسلة. هسيب مسافة بسيطة من الخيط وبلف الخيط حلقة على الهواء زي ما احنا شايفين. بدخل داخل الحلقة، اسحب الخيط واخرج منها، طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. في البداية زي ما قلنا بنكون 8 سلسلة. ازاي بكون السلسلة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة. بسم الله الرحمن الرحيم بلف الخيط واخرج منها كده. 1 2 3 4 5 6 7 8. لو حابة انك تضيقي منتصف او سنتر دائرة ممكن تخليهم بس 5 سلسلة. هسيب اخر السلاسل واروح لاول سلسلة اشتغلتها. بدخل في الحلقة الامامية الفرونت لوب وبسحب، بخلي معايا كمان خيط البداية على الابرة وبسحب الخيط واخرج من تحت الحلقات الموجودة كلها عندي على الابرة بغرزة منزلقة. كده بنكون قفلنا خلاص الدائرة. خيط البداية بجيبه معايا في ظهر السلاسل دي وبعد كده ببتدي اشتغل داخل السلاسل او داخل الدائرة. ببتدي اكون 4 مرات مكونة. الاربع مرات دول بيكونوا مكونين من عمود 3 سلاسل عمود، وبعد ما بكون عمود 3 سلاسل عمود باخد 6 سلاسل مسافة وارجع تاني عمود 3 سلاسل عمود، 6 سلسلة عمود 3 سلاسل عمود، وهكذا حتى نكرر دوت 4 مرات. علشان اشتغل عمود في البداية هرتفع سلسلتين. بسم الله 1 2. مش هعتبرهم اي حاجة يا بنات، انا بعتبرهم سنادة توصلني لارتفاع المقارب لغرزة العمود بلفة. وطبعا احنا عارفين ان ارتفاع غرزة العمود بيكون 3 سلسلة، فاحنا بنقلل سلسلة لان احنا مش هنعتبر السلسلتين دول معانا من العدد، احنا بنعتبرهم بس مجرد سنادة. هنبتدي نشتغل دلوقتي عمود بلفة. ازاي بشتغل العمود بلفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة، بلف لفة واحدة لانه عمود بلفة واحدة. جاي الاسم من انك تلف الخيط على الابرة مرة واحدة. اصبح معاكي الحلقة الاساسية، اللفة اللي لفتيها بدخل فراغي، هسحب الخيط وهخرج معايا على الابرة 1 2 3 حلقات، بسحب الخيط وبخرج من حلقتين يتبقوا 2، هسحب الخيط واخرج منهم. يبقى كده ده اول عمود بلفة موجود عندي في المجموعة الاولى. 3 سلسلة 1 2 3، كمان عمود بلفة، وبكده دي اول مجموعة. بعد كل عمود 3 سلاسل عمود باخد 6 سلسلة مسافة. 1 2 3 4 5 6، وبعد كده بروح اشتغل عمود 3 سلاسل عمود، عمود 3 سلسلة 1 2 3، وكمان عمود. دي كده المجموعة رقم 2. بعد كل مجموعة اتفقنا مع بعض 6 سلسلة 1 2 3 4 5 6، ونكرر المجموعة رقم 3 عمود 3 سلاسل عمود. خيط البداية زي ما احنا شايفين هو بيعكسني صحيح بس انا لازم اخفيه معايا في الخلف. عمود 3 سلسلة 1 2 3، كمان عمود، وبكده بكون خلصت المجموعة رقم 3. 6 سلسلة مسافة 1 2 3 4 5 6، وهروح اشتغل اخر مجموعة مكونة من عمود 3 سلسلة 1 2 3، كمان عمود. كده خفينا خيط البداية وفي نفس الوقت خلصنا المجموعات الاربعة بتاعتنا. هنقف لغاية كده؟ لا طبعا انا لسه ما خلصتش الست سلاسل اللي بيكونوا بعد كل مجموعة الاخيرة. 1 2 3 4 5 6. طيب كده خلاص خلصت انا السطر بتاعي. بروح لاول عمود اشتغلته السلسلتين ملناش علاقة بيهم لان قلنا مش هنعتبرهم معانا حاجة خالص من العدد. هروح لاول عمود تحت حرف الفي، تحت الضلعين الفرونت لوب والباك لوب زي ما احنا شايفين. بدخل واسحب بغرزة منزلقة سليب ستيتش.
كده خلاص السطر الاول عندي جاهز. المفروض ان انا بشتغل فوق الثلاث سلاسل، لكن انا ما عنديش مشكلة ان انا ابتدي ارتفع من المكان ده. فوق كل 3 سلاسل هبتدي اشتغل 5 غرزة عمود ب2 لفة. طيب هنبتدي نشتغل ارتفاع العمود ب2 لفة بيكون 4 سلسلة. هرتفع 3 سلاسل ومش هعتبرهم بردك من العدد، وهعتبرهم مجرد سنادة بس توصلني لارتفاع مقارب ابتدي اشتغل عليه. 1 2 3، وهبتديهم من نفس المكان اللي انا واقفه فيه، مش مشكله، مش لازم يعني اروح للمكان اللي انا هبتدي اشتغل منه. هلف الخيط 1 2، كان عندي كده حلقه اساسيه، لفيت 1 2 بقوا 3، ولفيت ليه مرتين يا بنات؟ لانه عمود ب2 لفه. بدخل تحت السلاسل، اسحب الخيط واخرج معايا كده على الابره كام؟ 1 2 3 4. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، هتبقى معانا 3 حلقات. هسحب الخيط واخرج من حلقتين، هتبقى معايا حلقتين، هسحب الخيط واخرج منه. كده ده اول عمود من الخمسة. 2. الله اكبر، الله اعظم، والعزة دوام لله. هنفصل يا بنات للصلاة ونرجع تاني. رجعت لكم تاني، وزي ما احنا شايفين كده احنا كنا رايحين نشتغل عمود ب2 لفة. هنكمل نسحب الخيط ونخرج، نسحب الخيط ونخرج من حلقتين حلقتين حلقتين، 3 مرات نسحب الخيط ونخرج من حلقتين. يبقى كده عندي عمود 2 3 4 5. بالشكل دوت عملنا 5 عمود ب2 لفة. بعد كده باخد 6 سلسلة مسافة، 1 2 3 4 5 6. هنروح نشتغل فين؟ شايفين المكان اللي فيه 6 سلسلة من تحت السلاسل كده من المنتصف؟ هروح واشغل غرزة حشو. برجع تاني عشان نشرح بس غرزة الحشو بشتغلها ازاي. بيكون عندي على الابرة حلقة، بدون ما الف الخيط على الابرة بنزل من تحت السلاسل، اسحب الخيط واخرج، كده بقى معايا حلقتين. هلف الخيط واخرج من الحلقتين، الحلقه الاساسيه والحلقه اللي انا كنت دخلت وسحبتها. بيتبقى معاكي الحلقتين تسحبي الخيط وتخرجي منها. هبتدي 6 سلسله، 1 2 3 4 5 6، وارجع فوق الثلاث سلاسل تاني بكون 5 عمود ب2 لفه. 1 2 3 4 5. نرجع تاني نكرر 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، وننزل من تحت السلاسل الستة غرزة حشو، ونرجع تاني 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6، والف الخيط 1 2 على الابرة واروح للتلاتة سلسلة واكون 5 عمود ب2 لفة. وبكرر الخطوة اللي احنا عملناها دي لغاية ما بوصل لنهاية السطر. رجعت لكم تاني، وكده في نهاية السطر بعد ما اشتغلت اخر 6 سلسلة بروح لاول عمود ب2 لفة اشتغلته، بقفل فوقيه بغرزة منزلقة سليب ستيتش. طيب كده بيكون شكل المربع معانا زي ما احنا شايفين. نبتدي من فوق المكان اللي احنا واقفين فيه، اللي هو طبعا عندي اول عمود ب2 لفة، ارتفاع 1 2 3 4. الاربع سلاسل دول انا هعتبرهم المرة دي اول عمود ب2 لفة بشتغله. ولو عايزين تتبعوا نفس الطريقة انك تخلي دايما سلاسل البداية هي اول عمود او اول غرزة بتشتغليها، مفيش اي مشكلة. بس في الحالة دي هتضطري انك تشتغلي عدد السلاسل بالكامل، اللي هي طبعا الارتفاع الخاص بكل غرزة، والمكان الاول مش هتشتغلي فيه. تمام؟ ليه؟ لان كده كده اشتغلت فوقيه السلاسل خلاص. نبتدي نشتغل بعد كده على الاربع اعمده ب2 لفه. بس هنعمل حاجه يا بنات هنا، هنبتدي نضم الخمس اعمده مع بعض في حلقه واحده بس من فوق. كده معايا حلقه اساسيه وحلقتين لفتهم. هدخل في العمود رقم 2، اسحب الخيط واخرج، اسحب من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين، مش هكمل، هسيب الحلقه الاخيره معايا على الابره. هرجع الف 1 2 والعمود رقم 3 بدخل، هسحب الخيط وهخرج، هسحب الخيط واخرج من حلقتين وارجع اسحب من حلقتين واخلي الحلقة الاخيرة. كده عندي عمود 2 3، ده رقم 4، ورقم 5.
يبقى عندي كده 1 2 3 4 5 حلقات على الابره. طبعا لما هنشتغل فوق الخمس اعمده اللي بعديهم هيكون معايا كام حلقه؟ هيكون معايا 6 حلقات. ليه؟ لان بيكون معايا حلقه اساسيه وخمس حلقات للاعمده. لكن بما اني عندي الحلقه الاساسيه هي اخر حلقه كانت في العمود الاول، فبالتالي هنا معايا 5 حلقات. هلف الخيط واخرج منهم كلهم مره واحده. هرجع يبقى انا كده عملتهم كلهم في غرزه واحده من فوق. 6 سلسله مسافه، 1 2 3 4 5 6. من تحت السلاسل الستة اللي تحت بنزل واعمل غرزة حشو 1 سنجل كروشيه. تاني برجع 6 سلسلة، 1 2 3 4 5 6. فوق الست سلاسل اللي بعدهم غرزة حشو علشان اروح اشتغل فوق الخمس عمود اللي جايين 6 سلسلة كمان، 1 2 3 4 5 6. انا كده ما اشتغلتش لسه العمود الاول ومعايا حلقة الاساسية، صح يا بنات؟ يبقى هنبتدي نشتغل بقى. هلف الخيط مرتين وهشتغل 5 عمود ب2 لفه لغايه اخر حلقه. مش هسحبها من على الابره، هسحب من حلقتين، هسحب من حلقتين واخلي الاخيره دي اول حلقه للعمود الاول. بالشكل دوت انا ليه هيكونوا معايا 6 حلقات؟ لان معايا حلقه اساسيه وكل عمود ليه الحلقه الخاصه بيه، بخلاف طبعا اول مجموعه بتكون عندي ان اول عمود بيكون ايه؟ مجموعه سلاسل. كده 2 3 4. الحلقه موجوده معايا الاخيره 5. سحبت من حلقتين وبسحب من حلقتين. كده معايا 1 2 3 4 5 6. 5 حلقات طبعا اللي هم الاعمده الخمسه، والحلقه الاساسيه 6. هلف الخيط واخرج من ال6 مره واحده. طيب كده لو انا ببتدي بقى اكرر زي ما احنا شايفين، هنا كنت بشتغل 6 حلقات وانزل هنا حشو وارجع 6 حلقات حشو و6 حلقات واروح ايه اكمل المجموعه اللي بعدين. لو انا ببتدي اشبك في الوحدات المقابله ليه هعمل ايه؟ هاخد بس من ال6 3، يعني بدل ما باخد 6 سلسله لا هاخد 3، 1 2 3. وهجيب الوحده المقابله ليه. شايفين السلاسل الست دول ودول ودول؟ دي الاماكن الثلاثه اللي بنقوم بتشبيك الوحدات بتاعتنا من خلالها. هرفع الوحده بتاعتي لفوق، طبعا خيطك بيكون فوق الوحدتين، وهبتدي من تحت السلاسل الستة اللي في الخلف، في الوحده اللي في الخلف من ظهر الشغل يا بنات. بلف الخيط على الابره وبنزل من تحتهم، او بعد مثلا السلسله الاولى 2، السلسله رقم 3 بدخل فيها هي مباشره، باخد منها بس حلقتين بالشكل ده، واشغل عمود بلفه زي ما احنا شايفين بالشكل ده اهو. وارجع تاني 3 سلسله اللي هم الباقيين عندي، 1 2 3. وفي الوحده بتاعتي الاساسيه باجي من تحت ال6 سلاسل واعمل غرزه حشو. برجع 3 سلسله، 1 2 3 اللي هم نص ال6. هروح للوحده اللي ورا، هلف الخيط من تحت السلاسل الستة بشتغل عمود، او من السلسله رقم 3 بشتغل فوقيها عمود على طول، عمود. وبعد كده اكمل ال6 سلاسل بتوعي، باقي لي منهم 3، 1 2 3. وهنزل اعمل غرزه حشو تاني. بكرر 1 2 3 سلسله، لف الخيط على الابره ومن تحت ال6 سلاسل اللي هي طبعا الاخيره بشغل عمود بلفه 1، وارجع اكمل 1 2 3 سلسله. وهروح بقى للمجموعه بتاعتي اكمل 5 عمود ب2 لفه في حلقه واحده من فوق، يعني كانك بتشتغلي غرزه كلاستر. وطبعا عارفين ان غرزه الكلاستر بنشتغل العمود لغايه اخر حلقه منه على الابره، بخليها ما بسحبهاش. 2 3 4 5. زي ما احنا شايفين 6 حلقات. اسحبي الخيط واخرجي منهم كلهم مع بعض. لو اخدنا بالنا هنبص نلاقي طبعا اماكن التشبيك اهي، شايفين الشكل ده؟ طريقه جميله جدا ومميزه. طبعا عند الاعمده اللي هي بتكون على الحواف، هنا العمود اللي في المنتصف هو كده كده في المنتصف في الداخل، هنا في الحواف نبتدي بقى نشتغل في المكان اللي هو بصوا بيكون ما بين كل 4 يعني 4 مربعات، بيكون عندي المكان دوت ببتدي اشتغل فيه شكل صغير. هوريكم بردك دلوقتي ممكن نشتغله ازاي. وطبعا بتبتدوا تعملوا الوحدات بتاعتكم وتشبكوا كل المربعات، وفي النهايه خالص بتملي الاماكن اللي في المنتصف. 6 سلسله، 1 2 3 4 5 6. لو عندي مربعات تانية بشبك فيها بكرر بنفس طريقه التشبيك خلاص، بس من الجهه دي بقى حشو 6 سلسله، 1 2 3 4 5 6.
وحشو على السلاسل اللي بعدها. 1 2 3 4 5 6 واكمل بقى المجموعة الاخيرة عندي من 5 عمود ب2 لفة بشكل غرزة الكلاستر في حلقة واحدة من فوق. 2 3 4 5. نسحب الحلقات من 6. 1 2 3 4 5 6 وغرزة حشو فوق ال6 سلاسل في المنتصف. 1 2 3 4 5 6 حشو على 6 سلاسل اللي تحت في المنتصف. 6 سلسلة. 1 2 3 4 5 6 وفي اول غرزة اشتغلتها فوق الغرز الخمسة هما اللي في حلقة واحدة من فوق بقفل بغرزة منزلقة. بسحب الخيط وبخرج، بسيب 10 سنتي وبعد كده ببتدي اقص الخيط وبإبرة التنظيف بخيط الخيوط دي كلها في الخلف زي ما احنا شايفين. ده بيكون شكل الوحدات بتاعتنا. بنشبك كل 4 وحدات طبعا زي ما احنا شايفين كده بنفس الطريقة اللي شبكنا بيها دي. بيتبقى لي الدائرة الزغنططة اللي في النص. تعالوا بقى نروح نشوف هنشتغلها مع بعض ازاي. بنبتدي نشوف حاجة يا بنات. بصوا بقى، هنلاقي في كل مربع، انا عندي المربع ده هنا اهو، ما بينه وبين المربع التاني عندي هنا في عمود بلفة، تمام. وما بين المربع ده والمربع اللي هنا بيكون في هنا عمود بلفة، خلاص. وهنا ما بين المربع ده والمربع اللي بعده بيكون في هنا عمود بلفة، وهكذا بيتقفل معايا. تبص تلاقوا هنا عمود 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 عمود، مع كل مربع بيكون معانا عمود. بنبتدي نشتغله ازاي بقى الخطوة دي او الجزئية دي. ببتدي في البداية بكون 3 سلسلة، بقفل عقدة بداية 1 كده، نقفل بس العقدة، وبعد كده 1 2 3 سلسلة. بعد كده هلف الخيط على الابرة، وبعتبر ان دي السلسلة دي بتكون معايا عبارة عن هنكون بيها في النهاية دائرة. باجي بقى برفع الوحدتين كده، ومن تحت العمود الموجود عندي في العرض هنا ما بين كل وحدتين بنزل اشتغل، بلف، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة معايا على الابرة. هلف الخيط مرة تانية وهنزل، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الحلقة الاخيرة على الابرة، الف الخيط، ادخل، اسحب الخيط واخرج، اسحب الخيط واخرج من حلقتين، واخلي الاخيرة معايا على الابرة. معايا الحلقة الاساسية و3 حلقات ال3 اعمدة، بسحب الخيط واخرج من 4 حلقات موجودين عندي على الابرة. 1 2 3 سلسلة. وهتبصوا تلاقوا بقى ايه المفروض ان انا لو مثلا كان عندي وحدات تانية هيكون عندي هنا عمود بشتغل عليه 3 عمود بلفة زي ما احنا شايفين كده بالشكل دوت في حلقة واحدة من فوق، وارجع اخد 3 سلسلة واروح للعمود اللي بيكون في المكان ده اشتغل عليه 3 عمود في حلقة واحدة من فوق، بعديهم 3 سلسلة واشتغل على العمود اللي في الجهة دي 3 عمود في حلقة واحدة من فوق، وارجع اقفل هنا بغرزة منزلقة في اول غرزة اشتغلناها بالشكل دوت. هتبصوا تلاقوا طبعا هنا عندي 3 سلسلة 3 عمود في حلقة واحدة، يعني غرزة 3 سلسلة غرزة 3 سلسلة غرزة. هتبصوا تلاقوا ان هنا في المكان ده هيكون عندي دائرة صغيرة او مربع صغير متكون من 3 عمود في حلقة، 3 عمود 3 عمود 3 عمود، وما بين كل 3 عمود فيهم بيكون عندي فيه 3 سلسلة مسافة. مش هطول عليكم. طبعا وحدتنا النهارده وطريقة التشبيك بتاعتها طريقة سهلة وبسيطة، حتى كمان الجزء البسيط اللي في الداخل طريقة حشو سهلة وبسيطة. اتمنى تكون سهلة وبسيطة عليكم، ما يكونش فيها اي تعقيد، واتمنى كمان ان وحدتنا النهاردة تنول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. ما تنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.